نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأخبرنا أستاذنا الشيخ عبد المحيي الساجد حفظه الله تعالى ومتعنا الله بطول حياته. قال: قرأت على الشيخ الحافظ عبد العزيز العلوي والشيخ الحافظ عبد المنان النورفوري، وقرأ النورفوري على الشيخ إسماعيل بن إبراهيم السلفي، وهو جد الحافظ أسعد محمود السلفي، وهو رئيس هذه الجامعة المباركة. عن الشيخ عبد المنان وزير آبادي، عن الشيخ عبد الحق البنارسي، عن الشيخ محمد بن علي الشوكاني، عن الشيخ علي بن إبراهيم، عن الشيخ حامد بن حسن الشاكر، عن الشيخ أحمد بن عبد الرحمن الشامي، عن الشيخ محمد بن حسن العجيمي، عن الشيخ أحمد بن محمد العج، عن الشيخ يحيى الطبري، عن جده الشيخ محب الطبري، عن الشيخ إبراهيم الدمشقي، عن الشيخ عبد الرحيم الفرغاني، عن الشيخ محمد الفارسيني، عن الشيخ يحيى بن عمار الفتلاني، عن الشيخ محمد بن يوسف الفربري، عن الإمام رئيس المحدثين أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله الباري. قال: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال: حدثنا أحمد بن إسكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. وأخيرا نشكر أعني طلبة صحيح البخاري جميع أساتذتنا وشيوخنا ومعلمينا الذين درسنا عندهم 7 سنوات، وندعو الله أن يغفر لنا ولهم، وما توفيقي إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.